للموسم الثاني عشر على التوالي يعجز المنتخب الوطني على هزم المنتخب المغربي، وبعد 20 سنة كاملة يتمكن المنتخب المغربي من تحقيق الفوز على منتخبنا الوطني في تونس. منتخبنا اللي برغم المساندة الكبيرة اللي لقاها من طرف جماهير عباد البارح ملعب المنزه فإنه عجز على أهدائهم الانتصار. كما كان متوقع أغلق المنتخب المغربي كل المنافذ المؤدية لشباك الحارس بن زكري وتمكن من افتكاك منطقة وسط الميدان، وهذا ما خلى الثنائي الجزيري والسليمي في شبه عزلة وسط دفاع حصين للمنتخب المغربي، وما لقاوش المساندة الضرورية والمطلوبة. وحتى الظاهرين كليتون وحاتم طرابلسي ما ساندوش كما كان منتظر منهم خط الهجوم. الكرات الثابتة تمثل نقطة قوة أبنائنا، لكن البارح ما جابت حتى نتيجة، وكان واضح أنه المدرب البرتغالي درس مع أبنائه كما ينبغي المنتخب التونسي. ومتمكن الجعايدي ولا سامي طرابلسي من مباغته الحارس بن زكري. المنتخب المغربي من جهته ما شكلش خطورة كبيرة على منتخبنا باستثناء محاولة وحيدة تدخل خلالها الحارس كلوار أمام المهاجم عبد الجليل حدة. الخمس دقائق الأخيرة كانت أحسن مارينا في أداء المنتخب التونسي، ناهيك وأنه المرة الوحيدة اللي تمكن خلالها من تهديد الحارس بن زكري بصفة جدية وسجل هدف بواسطة عادل السليمي. لكن هالهدف رفضه الحكم المصري جمال الغندور بعد إشارة من مساعده الثاني صلاح البري لوجود تسلل. هالهدف ورغم أنه كان أبيض فإنه أعطاه دفعة معنوي هام لعناصرنا الوطنية، وفي المقابل أدخل الارتباك في دفاع المنتخب المغربي وضغط زملاء زبير بيا في الوقت المتبقي من عمر هالشوط الأول، لكن الهدف ما جاش وقلنا ربما أجل قدومه للشوط الثاني. خايفين شوية ما طبقناش أكثر النصائح المدرب، قاعدين نحن برشا خاصة في وسط الميدان باش نحاولوا تو معناتها نلموا أكثر بعضنا في الوسط، نقربوا أكثر بعضنا وتوا عرفنا كيف يوقف معناتها الفريق تاع المغرب كل شيء عرف كيف يوقف، تو باش نحاولوا معناتها نعملوا باللي تكلمنا عليه المدرب وكل شيء، وقلت ربي في الشوط الثاني باش نشوف وجه طيب في الفريق ان شاء الله. تراش منتخب تونسي ضغط عليكم؟ لا انت نشوف انا بين المنتخبين الاثنين ادوا الواجب نتاعو. كيفاش تلعبوا الشوط الثاني؟ قلت كما العاده وربما نشوفوا تغييرات ان شاء الله. الجهة اليسرى للمنتخب المغربي كانت البارح نقطة قوة الفريق، وإن كان موجود الثلاثي الحضريوي رمزي وصفري، وتمكنوا من استغلال أول فرصة لتحويل الهدف كان بإمضاء عبد الجليل حدة المعروف باسم كاماتشو. هدف كنا متأكدين أنه باش يأثر على معنويات أبنائنا، لكن كنا نأمل بطبيعة الحال في رد فعل قوي من جانب اللاعبين أو حتى كذلك من جانب المدرب سكوليو اللي بدوره أثر عليه الهدف وما خلاش يتفطن إلى أنه ثنائي فريبورغ عادل وزبير بيا ما كانوش البارح في نارهم، وإبقاء سامي العروسي في المدارج كان نقطة استفهام ما عرفناش إجابتها. دخول توفيق الهمامي خفف الحمل على زياد الجزيري، وفرصة تعديل النتيجة جات في الدقيقة 17 بعد عمل فردي كبير من توفيق الهمامي اللي مرر للجزيري، وهذا الأخير يعمل الصعيب لكن حطان الكرة في الشباك، وهذا اللي كان يهمنا أكثر ما تحققش. المنتخب المغربي فهم أنه منافسه غير قادر على التهديد، وعلى هذاك حب ينهي المباراة من خلال إضافة هدف ثاني، لكن الحارس شكري الواعر كان حاضر في المناسبة الأولى في المحاولة الثانية، وبعد هجوم معاكس تمر كرة عادل رمزي جانبية. دخول الزيتوني مكان الجزيري والكنزاري مكان السليمي قبل ربع ساعة من نهاية المباراة ما كانش ممكن باش يقلب المعطيات في صفوف فريق أمن بالهزيمة منذ قبول الهدف. آخر فرصة لمنتخبنا اللي كورته مرت فوق المرمى. هزيمة منتخبنا البارح كانت بعد 11 سنة كاملة ما عرفش خلالها منتخبنا تعمل هزيمة في تصفيات كأس افريقيا بالمنزه، وبكل تأكيد جات باش تكشف للمدرب سكوليو العديد من النقائص على مستوى التشكيلة وكذلك اختياراته التكتيكية.
ما كناش نهاك به، هي لا غالب معناتها منتخب المغرب كان نظم اكثر منا ويستحقنا انتصار اخرى. زياد ما كناش ننتظروا هزيمه. طبيعي حتى حد ما كان ينتظر هزيمه، حتى حد لا جمهور لا اطار فني لا لاعبين. انا غالب معنا هذيك الكره ان شاء الله معنا نعوضوا هذا في المقابله الجايه ان شاء الله. فيكتوار شوني كونتون باسكو احنا فرحانين بالانتصار وجينا من اجل المنتخب التونسي جات فلسطين عجز على تحويلها الاهداف. قدمنا مباراة طيبة وتحصلنا على 3 نقاط. الحمد لله انتصارنا هذا جرينا عليه منذ وقت طويل. ان شاء الله نترشحوا صحبة المنتخب التونسي لكأس افريقيا للأمم. ان شاء الله on va se retrouver en Coupe d'Afrique tous les deux ان شاء الله. حكنا في هذه المقابلة بالسيستم ديالنا صراحة بالطريقة باش لعبنا كانت أعطت النتيجة ديالها. تري بون ماتش. مباراة ممتازة غلب عليها الاندفاع. المنتخب التونسي منتخب عتيد لكن المنتخب المغربي اليوم يستحق الفوز. شوط بشوط تحكم فيها